اعرفك واعرف الشجعان. انا عاقد تفكت ويا الهدوم السود ومرقط بدي ملبس القيعان، وبنات الهور شرطا شرط على العريس ما يرضن اذا مو جفن بالنيشان. وبنات الهور شرطا شرط على العريس ما يرضن اذا مو جفن بالنيشان. لابس زي مرة من سيطرات تفوت احتراما لأمه ما مديده عن النسوان. 10 دروع لابس زي مرة من سيطرات تفوت احتراما لأمه ما مديده عن النسوان. 10 دروع لابس علي من هديت وانا مخلع لصدر الجفن والقرآن. ولك عرعور، ولك عرعور جلدي نادس الطلقات مو انا تجيني وما الاقيها. ولك عرعور جلدي نادس الطلقات مو انا تجيني وما الاقيها. يا المجلب بنحري منهد نحر حسين جفوفك للدعاء للذبح جانيها. شوي قصر لحيتك وط ثوبك طول، شوي قصر لحيتك وط ثوبك طول، لو عندك حرام الركبة غطيها. لا توازيني بس عيب اهد عن النسوان، اللابس شيلة اخته يعرف ماضيها. سعودية مؤنث مو مذكر، شوف بعرفنا الحرمة. سعودية مؤنث مو مذكر، شوف بعرفنا الحرمة تغلط ما نحاكيها. وعتب وياك عدي انا ابو ابراهيم ليش الكعبة عند ذباحة بانيها؟ والله قص عتب وياك عدي انا ابو ابراهيم ليش الكعبة عند ذباحة بانيها؟ والله قصرت لو حاطها ببغداد يم باب الحوائج لو مخليها. تدعمون عتب وياك عندي انا ابو ابراهيم ليش الكعبة عند ذباحه بانيها؟ والله قصرت لو حاطها ببغداد يم باب الحوائج لو مخليها. تدعمون اللي يريد يهدم الحوراء واقف يم اخوها شلون يطيها؟ شد انطاقك وخل الرجال الصول واخذ ثار الايتام عيون لك مرود. عندنا صدور تفرح من تجي الطلقات ومن تجها بضلوع لو جمر تبرد. انا بيريتي من غترة.